السلام عليكم، مرحبا بكم كاع les fans تاعي، كاع اللي تبغوا رزقي جلابه. مرحبا بكم عندنا في المحل تاعنا تاع وهران تاع كاستور. درت لكم الفيديو هذا باش نعلن الفائزه اللي فازت معنا من ال partage اللي ربحت في les j'aime بزاف ولمت ال partage بزاف و طاقات صحاباتها بزاف، بارطاجت بزاف ال maximum. الفائزه معنا partagez ال maximum باش نقول لكم شكون اللي ربحت معنا قفطان تاع مليون من عند رزقي جلابه. نجي للمحل تديه غدوه ان شاء الله، ولا من غد، ولا كاع الاسبوع في يديها، امتى ما جات تديه ماشي مشكل. راني بعثت لها في la page باش تبعث لي ال numéro التليفون تاعها وكاع، mais مازال ما بعثتليش. ربي يخليكم كاع les fans تاعي، كاع اللي تبغوا رزقي جلابه، مرحبا بكم عندنا في المحل تاعنا تاع رزقي جلابه. نموت عليكم حبابي. ال partage ال maximum باش نقول لكم شكون الفائز معنا اللي فاز بقفطان. وكنت باغي ندير لكم البارح، mais البارح والله ما قعدت، البارح والله ما قعدت. الفائز معنا ان شاء الله، ربي يخليكم، توفيق ربي يخليك خويا، الله التوفيق. ها انا غير مع التوفيق، ها انا غير الهربات. بارك الله فيكم، ربي يخليكم. حوست نكوموندي جلابه ما كنتش ترد، والله ما رديت parce que ما رانيش في l'Algérie، عاود راني خارج من l'Algérie اليوم. المهم راه كاين جديد في المحل، كاع مرحبا بكم عندنا في المحل. بك شي حاجة باش تنصحني كبداية. مرحبا بكم كاع les fans تاعنا، كاع نموت عليكم. partage ال partage باش نلونسيكم شكون اللي ربحت الفائزه معنا بقفطان تاع مليون. تجي غدوه ان شاء الله تديه. راني راسلتها في la page، مازال ما ردتليش، مازال ما ردتليش. نيشان توفيق، نيشان توفيق، نيشان توفيق، نيشان نيشان توفيق. الزهرة راني داير، الزهرة ما تعيطيليش في الفايبر، راني داير live. انا غير ربحنا حنا نبارطاج، ربي يخليكم. هذه بارطاجت معنا بزاف les groupes وربحت les j'aime بزاف وكاع. قفطان هذه المهم اللي ربحت معنا ان شاء الله تكون تشوف فيديو. ال partage ال partage باش نلونسي فيديو خفه باش ما نطولش عليكم. مرحبا بكم، راه كاين beaucoup de surprises في المحل، كاين toujours beaucoup de cadeaux ان شاء الله. تبارطاجي بزاف، دير j'aime وتابوني وتلم بزاف les j'aime، تربح معنا كل سيمانه قفطان. هي اللي ربحنا وحنا نبارطاجو. اي معليش ربي يخليكم. دوك نقول لكم شكون، طلعوا غير شوية partage باش نقول لكم شكون. خلي خويا ربي يخليكم، merci beaucoup كاع نبغيكم كاع les fans تاعي، كاع اللي تبغوا رزقي جلابه. ربي يخليكم كاع les fans تاعي، كاع اللي تبغوا رزقي جلابه. ربي يخليك حسام، شكرا ربي يخليك، شكرا لكم كاع. المهم الفائزه هي ناديه، ناديه دايرة مصحف bleu. ناديه، ناديه دايرة مصحف bleu، هي اللي ربحت معنا القفطان تاع مليون. ها هي نطلعوا لكم تاعها، ها voilà، ها voilà. ناديه، ناديه دايرة مصحف bleu، مازال ما بعثتليش ال numéro تاعها، كي تبعث لي ال numéro تاعها صوالح ان شاء الله. هذه اللي ربحت معنا ان شاء الله بصحتها قفطان، وان شاء الله عقبال الخطرة الجاية. من وصلت لكم هذا الفيديو اللي ربح معنا قفطان تاع مليون هذا الاسبوع بصحته. الاسبوع الجاي ثاني، السيمانة الجاية ان شاء الله ثاني كاين هدايا، غادي لكم بزاف تاع les cadeaux ان شاء الله كاع les fans تاعي، وان شاء الله كاع تربحوا. هذه ناديه، ناديه دايرة مصحف bleu، بارطاجت بزاف، ربحت les j'aime بزاف، les commentaires بزاف. ربحت معنا، هي كلاسة الاولى كاع في les j'aime وفي les abonnés في كل شيء. ربحت معنا قفطان تاع مليون، العقبة لكم كاع ان شاء الله. ربي يخليكم، ربي يبارك فيكم، شكرا شكرا لكم، ونموت عليكم. سلام، انتظروا لي فيديو جديد ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم.